كي راكم البنات؟ كي راكم دايرين؟ ça va؟ المهم حباباتي، رانا toujours في حلويات العيد 2023 البنات، باش chaque fois ندير لكم une nouvelle vidéo avec une nouvelle recette de gâteau prestige. كاين au miel، كاين des gâteaux sablés avec prestige، ما شاء الله، زعما rien à dire. نبدو ان شاء الله نكتب ربي بكاطو اليوم تاني prestige، rien à dire، حاجة شابه فوق وكاع تحمر لكم الوجوه فوق الطابله نهار العيد ان شاء الله. voilà، كيما قلت لكم la pâte تاع sablé، déjà عندي plusieurs vidéos تاع les gâteaux prestige راهم كاينين، روحوا شوفوهم البنات، تنجموا تعاودوا تشوفوهم، تعاودوا ديروا كاع les gâteaux تشوفوهم كي دايرين وتشوفوا la pâte تاع صابلي كيش نصنعوها. bon، انا déjà ال sablé راني صنعته باش هكا on perd pas le temps. جيت وريتكم غير bon، راني جاية باش نوري لكم غير la farce وال décoration كيش نصنعو. la pâte sablée راني صنعتها غير دوك، طيبته وقلعته من الفوق، ها وينا هذه هي la forme باش le moule تاعنا راهم هنايا. هذا ال moule silicone اللي غادي نعمروه ب la farce تاعنا وال chocolat. voilà، هذه هي هنايا. toujours ديروا الميزان باش تشوفوا، ماشي الميزان، العبر، la mesure تاع الكاطو تاعكم باش يخرج لكم. انا ديت هذا ال moule le plus petit، ها هو وين كي درت هكا صبته، هذاك هو. voilà، كاين هذا من يجي من grand format حتى le petit format. voilà، c'est يجو par numéro البنات، voilà، يجو من 6 ل 4 ل 2 وهي رايحة هكا. المهم نبدو ب la farce تاعنا. شا عندنا؟ عندي اللوز مقلي ومرحي بهادي la façon كي الطعام. voilà، هنا عندي حلوة الترك، عندي كاطو مرحي اللي عندك في الدار، même sablé خسر لك ولا تفتت لك ولا ما تقيسيش، دسيه de côté. تسحق عندي les feuilles de brick هنايا، قليتهم في الكوشة، فوتهم في ال hachoir تاعي ودرتهم كي من هكا. عندي القطايف قليتهم تاني ودرتهم، هادو تاع pour la décoration، ما غاديش نديرهم في la farce. voilà، وعندي pour la farce باش نلموها عندي confiture abricot راني معمرتها هنايا، عندي طوفيا à la base de chocolat amande، وعندي طوفيا à caramel. voilà، وعندنا chocolat blanc. هادي هما la farce تاعنا اللي غادي نعمرو بها. OK البنات، دروك غادي نبدو نعمرو. باش نعمرو نصنعو la farce تاعنا، نجيبو les mesures كيما تحبي la farce، ما نقولكش انا exactement. انا عندي هادو les bols صغيرين، ها هنا شوفي نعمرتهم. voilà، عندي كيما قلت لك les feuilles de brick مقليين ومطحيين في ال hachoir، عندي الكاطو مرحي تاني bol، نعمر bien quantité تاع اللوز. voilà، ها هي وينه تاني. تنجمو ديروا mélange ما بين اللوز والكاوكاو والجوز هكا. voilà، وحلوة الترك، وندي شوية من القطايف parce que غادي نخليهم لل décoration، parce que راني درت les feuilles de brick. voilà، غير باش نحسو ديك la croustillante في la farce الداخل. OK، نزيد شوية تاع لوز et voilà. هذا la farce تاعنا، la farce تاعنا اللي غادي نديروها نعمروها في les moules. نبدا نحل هذيك حلوة الترك كاع في داك الكاطو واللوز والكاطو ولا les feuilles de brick. voilà حباباتي، اني وليت وينا شوف كاع دخلت هذيك الحلوة الترك كاع فتتها bien. voilà، donc شا غادي ندير؟ هذيك الشوكولا، هذيك الكراميل اللي قلت لكم، طوفيا chocolat amande praliné، لازم تذوبوها avant لا ديروها. ها هي وينا ذوبتها، بسم الله. ندير تاني Nestlé caramel. voilà voilà، ونزيد شوية تاع ثاني confiture. Donc ça y est، ندخل هادوك الاخرين كاع باش نلم la farce تاعي، ولا خاصني شتها ما تلمتش نزيد. انا راني بديت درت ونشوف. Voilà البنات، شوفوا كي لميت هاهي هنا، شفتوها لازم تجيكم كي من هكا، ديري كي من هكا تحكمي تشوفيها تلمت. Ça y est، ها بعد غادي نديروها في ال congélateur. نجيب ال moule تاعي هنا قدامكم. Voilà البنات، راني جيتكم نبدو نديرو، ندو غير quantité صغيرة parce que غادي نديرو على deux côtés. نحكم كي من هاك وندير un trou الاولى، نسقم منها كاع les côtés، نوريكم زوج حبات ونكمل. Voilà تشوفوا ما تشوفوا. Voilà كي من هكا، تشوفوا كي من هكا. Voilà دي un trou. واش نجيب؟ ندير هذيك الشوكولا praliné اللي درتها، نفرغ في هذاك باش هكا كي ياكلوا ويحلوا يلقاو هذيك الشوكولا au milieu. البنات نعاود نغطيها، ما نديبورديش ال moule تاعي. Voilà البنات كي من هاك تنجمو تعاونوا روحكم ب la cuillère. ها نعاود ندير وحده اخرى تاني وندير un trou. Voilà كي من هكا، ونديره في ال congélateur حتى 5 minutes 10 minutes يتكونجلي عليه، ونقلعهم باش نكملوا ال décoration. البنات راني وليت لكم دروك الكاطو تاعي راه يتكونجلا bien. جيت نوري لكم الصابلي كي غادي نخدموه باش نحطو فوقه هذاك ال décoration. ال chocolat blanc تاعي راه يذوب. جبت هنا les décorations باش نديروهم، جبت هادو les dés dragées تاع عيدك مبارك. عندي كما قلت لكم القطايف وال confiture. Donc كي غادي ندير، شوفوا هنا قدامي، هنا راني درت وحده نوريها لكم هكا نخدمو ونحط هنا باش من بعد كي الاخرى ندير لها ال chocolat blanc ونكملها الديكور، نحطها directement فوق الرقم. هنا ندير لها كيما هكا، ندير كاع le tour باش يشد لي القطايف، يشدوا لي مليح. هنا نجيب هذوك القطايف نحط فوقها هكا bien وندور هكا هاك. Voilà كي من هكا تشوفوا، ونحط من بعد غادي نحط هذاك la farce اللي خدمناها وتكونجلت، نحطها نكب فوقها chocolat blanc ونحطها فوق directement فوق الاخر. نعاود نزيد حبه معاكم. Voilà دوك نكملو كاع كيما هكا. كي نخرج الاخرين راهم في ال congélateur وندير لهم ال glaçage تاع ال chocolat blanc نولي لكم. Voilà البنات، هاي الشوكولا ذوبتها ودرت فيها الزيت، زوج مغارف كبار زيت. Voilà وجبت هذا الكاوكاو غادي نديره هنايا، اللوز هنا نخلطه في الشوكولا تاعي bien. ها وين البنات شوفوا، ها voilà نكب فوقه directement الشوكولا. نجيب une petite fourchette كيما هاك ونحط directement، نعاون روحي بيدي باش تجيني الحبة bien. دوك نسقمها لكم. هكا ونحط، نعاود نجيب الزاوجه. Voilà، رفدو كيما هكا، déjà تكونجلا. قلت كيما قلت لكم البنات، كي راه بارد يلزق بالخف، ها ما يبوجي ما والو. هاك ها شفتوا؟ نجيب هادوك les dragées تاع عيدك مبارك ولا عيد سعيد ونحط كيما هاك، نزير كيما هاك ونزيد اخرى موديل واحد اخر ثاني كيما هاك ونزيد اخرى هاك. كاين 3 موديل. هذه كل عام وانتم بخير، عيدكم مبارك، عيد سعيد. Voilà البنات، ها شفتوها؟ هذه هي الحبة تاعنا. ها شا قلتوا عليها؟ Voilà voilà، دروك انا غادي نكملهم كاع كيما هكا، وكي نحطهم في الصحن التقديم نولي لحباباتي. OK، voilà البنات، ها وينا الكاطو تاعنا هذا اللي يقولوا له كاطو بنيوين، درته لكم à ma façon. Voilà، راكم تشوفوا كاطو كما قالك sablé prestige avec les motifs، avec chocolat blanc، avec القطايف، rien à dire. راكم تشوفوا فيهم. ها شوفوا منا، تشوفوا ها. Voilà، زعما حاجة تشرف كما قال لك وتحمر الوجه في الطابله. نقسم لكم دروك وحده، نقلعوا هذا ال motif هذا، نحطوه de côté. شوف شوفوا، واو، ديك الشوكولا اللي درناها au milieu تاع شوكولا هذيك praliné، تشوفوا فيها هاي وين. Voilà، ها شوفوا ها هي وين جي، ما شاء الله، rien à dire. Voilà، gâteau prestige magnifique sablé، rien à dire. ديروه تنشعوا فيه ان شاء الله. السلام عليكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله، وصحة فطوركم.